سبحان اللي دار في كل نبتة سر منقع، ما يعرفوا غير أهل الحكمة والإحسان. راني علتي والكاس كيعود منعنع والقعدة بيتحلى والجو يزيان. في لاتاي سر وحكمة تصنت ليا واسمع، كان حب يدير القلاي وهات الكيسان. وقبل هذا كاين شروط لازم عليها توقع، والله تعود مخطي ويدقل عليك الميزان. الشرط الأول، السنيوة مدورة تلعب فيها موسع، خلاط كبير تاع كزاز شوفوا العيان، وقالب تاع سكر بالكاغط مرصع، وقوطي تاع ورقة مكركبه يعود مليان، والنعناع في الصيف اخضر يكون مقطع، والشتا غير لابس ورد بالك من العودان، وطبق تاع كاوكاو الناس بيه تتمتع، وهز دراعك مليح لازم الباطي يبان، والنار تكون هادية على جمر عجرة مجمع. هكا قالوا جدودنا واهل الجود والعرفان. والقعده بخشوع ولازم تكون مربع، ورد بالك من اللبسه وراسك يعود عريان، ولا تاي مش اللي جاي يقرب له ويتطوع غير اهل الصفاء واللي راضين عليه الاخوان، واستاهلوا غير اللي كي تشوفوا العين دمع والكلام اللي يتقال فيه يكون على شان. على خاطر فيه الدوال الكبير والرضع، كان حبيت تسول تاع العشاب والصيدلان، كان حكمك راسك بسطر وعاد يوجع، غير اعطيه من الاول وشوف البرهان. وكان عندك الحجر في الكلام قوقع، ما يحتحتو غير هو يطفيك ذيك النيران. واذا كان زنتها نهار العيد وعدت مشبع، غير ولا خلك ترتاح وتلقى السلطان. واذا كان حبيت تسهر القراية وتشوف المرجع، حط حداك براد بالعين تقعد الاذان. هذه غير جقمه من لاتاي اللي سر منوع، حكمة سيدي ربي نابته في كل مكان. كاس بعد العشرين نختم بقولي ونودع، واحنا مقصرين ربي يقبل منا رمضان. الشلالي بكلامه يداوي المغبون يقنع، ويرحم ديك الخلال اللي تنزل في لوزان. وصلت على النبي والحرف يشفع، قد لي شربوا لاتاي من عرب واجمع.